طبعا الزملاء كلياتهم يعرفوا لما بلشنا مع بعض عام 2013 قبل 10 سنين، كان حلمنا انه في يوم من الايام هالبطوله هاي تصير بطوله دولية، ولساتنا على هذاك الحلم ومستمرين بنفس النفس. الحمد لله الله وفقنا ووصلنا للدورة العاشرة، وان شاء الله الله بيوفقنا نوصل للدورة 25 كمان باذن الله تعالى، ان شاء الله نقدر نستمر. راح نفتتح البطولة، الامور الفنية اتوقع غالبية الزملاء يعرفوها. Hepsi.